السلام عليكم الدريات، كلشي بخير صحيحه الامور ديالنا هانيين. اليوم جبت لكم واحد الموديل جديد ديال الكغونطاي غندير لكم بهم بعدا. بالنسبه للكغونطاي اللي كيبداو من 46 من 44 بلوتو حتى ل 60. كاين هذا الموديل، هادو بيسات غير قلال. المهم غنوريكم اللي عندنا. كاين هادي عندي كاينه 46، تقدروا تلقاو من 46 حتى 60، سا ديبون الوا اللي كاينين. حيت عندي غير بيسات قلال. كاين هاد الباج كتلبس عويجه شوميز، ها هي الثوب ديالها كريب غليظ، لي مونش عندها طوالين، الثمن ديالها 100 درهم، لا مارك ديالها هي. كاينه هادي شوميز موسلين نوار فيها الدوبلو لداخل، تمام حتى هي طوال، فيها هادوك لي طاش بالدوغي. لاطاي ديالها من 46 حتى 60، الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد لاغوب نوار كانت سالت لينا وعجبناها، قطن نص كم، الطاي ديالها من 46 حتى 52، الثمن ديالها 100 درهم. هادي راه كتجي فايته ركبه، كانت عندنا وسالات ملي عاود جبناها لان عليها طلب. كاين هاد لاغوب هادي حتى هي قطن كتيره، فيها شويه ليكرا، كتجي فايته ركبه. لاطاي ديالها اللون ديالها بوردو، لي مونش 3 كار. لاطاي اللي فيها من 46 حتى 54، الثمن ديالها 100 درهم. ها هي البنات اللي خداوها عندي عارفين لاكوب ديالها كيفاش كتجي واعره بزاف. كاينه هادي نوار كتجي ستيل غوب، حتى البنات اللي كيلبسوا الحاجه طويله مع السوال غتجيو مزيانه. دو بوش قدام، كتجي في الثوب ديالها ليكرا كيتيرا، فيها من 44 حتى 52، الثمن ديالها 100 درهم. هادي فيها غير الكحل، فيها هاد البليسي من هنا باش كيعطي العرض لتحت، وهنايا فيها البوش، دو بوش قدام، والكميمات هما طوال. كاين هاد لاشوميز موسلين كحله فيها اصفر بالبيض، عندها الدوبلو ديالها لداخل، ها هو ها هو فيها من 46 حتى 54، الثمن ديالها 100 درهم. وهاد السلعه ما فيهاش بزاف، يعني الا عجباتك شي حاجه تسكرينيها وتصيفط ليا في 066 57 24 97. واللي بغات تجي المحل تجي حنا في المدينه باب مراكش السماط. ملي سولتو على امينه يجيكم حتى المحل. مرحبا بك. عندي هادي بالكميمه الطوال، الثوب ديالها نوار وفيه داك شويه البغيون، فيها بليسي من التحت، يعني البنات اللي عامرينها كتجي من التحت عريضه. ها هي كتقدروا تلبسوها غوب، واللي غيلبسها واللي يدير فولاط كيلبسها مع البونطالون، كتجي مستوره وزوينه. فيها من 46 حتى 54، الثمن ديالها 100 درهم، ولا مارك ديالها ها هي. عندي هادي شوميز موسلين كتبان بحال الجبادور، الكميمات ديالها طوال ترونسبارون، ديالها فيه دوبلو، ها هو لا دوبلو. هادي فيها 46 48، الثمن ديالها دائما 100 درهم. هادي كتبان بحال الفراشه، وفيها كميه محدوده ما عندناش بزاف. عندي هاد لاغوب هادي غوز فيشيا مونش 3 كار، الثوب ديالها ديال البرد، كتقدروا ديرها حزيم هنايا، فايته ركبه، الطاي ديالها 48 50، هادي سمحوا لي 50 52. هادي وحده اللي كاينه والثمن ديالها 100 درهم. انا كنحيوكم بزاف باش تسكنوا على خاطركم ويبان لكم الموديل مزيان. كاين هاد لاشوميز هادي بقاو عندي فيها جوج بياسات،
فيها 46 فيها 48. الثمن دائما 100 درهم. تشوف ديال كريب بالكمام وكتجي اللبسه طويله ديالها وعندها العظم من هنايا. عندي هاد لاغوب هادي ليكرا كتيري كمام طوال فايته ركبه كتجي لتحت بحال البورتفوي هاهي ولكن راه مخيطه. الثمن ديال لاطاي ديالها فيها 50 52 فيها 48. الثمن ديالها دائما 100 درهم. الكغون طاي كلهم البنات راه دايرين 100 درهم. كاين هاد القضيه هادي هاد السويت هذا سمحوا لي سويت طويل هذا كيجي حدا الركبه كيتلبس مع لي كولون مع لي جينز اللي بغيتو. الثمن ديالها حتى هي 100 درهم. فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. هاد لا كولور بلو مارين دو بوش و توب قطن. كاينه غري فونسي نفس لا ماتيير دائما التوب ديالها القطن كيبانو بحال لي سويت هما طوال دو بوش قدام عندها فتحه في الجنب ولي طاي فيها سمول ميديوم لارج الثمن ديالها 100 درهم. زعما لا عندهم شي حاجه كاين هاد السويت هادي كمان طوال دائما دو بوش نفس الموديل غير هادي في الكحل فيها سمول ميديوم لارج. الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد لاشوميز بالكمام كتجي طويله عندها فتيحات لا كولور غوز فيها الميديوم لارج اكس لارج. الثمن ديالها غير 50 درهم. وكاين اللي كيلبسها كسيوه كتجي زوينه في اللبسه هاهي. كاينه هادي اونجين فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. كتجي غوب فايته الركبه كمان طوال والبنات اللي داير فولا يقدروا يلبسوها مع بونطالون كتجي زوينه ولا مع لي كولون كتجي زوينه في بزاف اللبسه ديالها. الثوب ديالها سخيخن. الثمن ديالها 50 درهم. لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هاد لاشوميز هادي اللي عليها الطلب بزاف كتسالي وكنعاودو نجيبوها. كنقول البنات اللي دائما اللي حين اللي كتجيو ما كتلقاش لاطاي كنقول لهم جاو دابا فيها من 38 حتى 56. الثمن ديالها دائما 50 درهم. هادي معروفه ولا مارك ديالها معروفه هي والثوب ديالها قطن هكا. كاين هاد البونطالون هذا كيجي صوتي كنا دوزها في الويات اخرين دابا فيه هاد لا كولور بياسه وحده اللي كاينه. هذا لاطاي ديالو سمول ميديوم. الثمن ديالو 50 درهم. هذا كيجي قصير ومن تحت كيجي عريض. اللي عجباتها شي حاجه تسكرينيها شرطه 066 57 24 97. كاين هاد البوردو عنده هاد الطواقي صيفات هدايا بلاصه لي بوش. شوف ديالو ولا ساتان دو سوا هذا بحال جين طونسيل واحد اللي كاين لاطاي ديالو 38. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد البول لي مونش 3 كار. الثوب ديالو سخون كيبان بحال فيه فلانيل صوت رقيقه. الابيه ديالو بلو سيال كلير بارده هي الكري ولي موتيف بالبلو مارين. فيه الميديوم لارج اكس لارج دوبل اكس لارج يعني اللي طاي فيه حتى 46. الثمن ديالو 50 درهم.
كاين هاد البونطالون كيتلبس طاي اوت، ها هو كيجي صوتي من التحت، الاستيك مو دو بوش، ها هو هادي شي حاجه قليله. شوف ديروا لا طوال غليظ ديال البرد هذا، لاطاي ديالو 38 الثمن ديالو 50 درهم. هاد الساو اللي غنوريكم فيهم كميه محدوده، يعني الا عجبتك شي حاجه ما تعطلش عليها تجي تاخذها. كاين هاد لاكولور هادي نفس الموديل، حتى هو فيه 38 وفيه 40. وهذا اللي زوين فيه هاد لي بلي هادو، يعني اللي جا صغير كتبغي تحلو يقدر يلبس حتى 42، كتحل هاد لي دو بلي ولا وحده اللي بغيتي وكتزاد ليه في لاطي، يعني كيلبس 38 40 42. الثمن ديالو 50 درهم. واللي خدات هذا تقدر دير لي هاد لاشوميز هادي، هاد لاشوميز داكشي خليتها لكم باش تشوفوها معاش كتجي ملبوسه. ها هي قميجه 50 درهم والسوار 50 درهم. كاين هذا صار ديال الجين، هاد لاكولور زوينه، واللي زوين فيه انه كيجي طاي اوت. لي طاي اللي فيه 38 40 42، وتقدروا تلبسوه مع الجاكيطه هذه. السوار 50 درهم والفوق 50 درهم، وتقدروا ديروا معاه حتى هذه، تقدروا ديروا معاه حتى هذه وخديجه كيدير، والتحت كيقدر دير ليه واحد كولمونطي لون واحد هكا كتجي لبسه زوينه، يعني الفوق 50 درهم والسوار 50 درهم. السوار فيه من 38 حتى 42. كاين هاد السوار هذا واعر بزاف، هذا كيجي زوين، الثوب ديالو ترو ستريتش كيتير مزيان. هذا دابا غير 42 كيلبس 44، عنده السلسله هنا بالجنب زوين بزاف هذا، الماركه ديالته معروفه. ها هي يعني حنا كنجيب لكم ماركات مزيانين باش تبقاو ترجعوا عندنا دائما المحل، والثمن ديالو دائما 50 درهم. لي طاي اللي فيه من 38 حتى 44، وهادو فيهم كميه محدوده، يعني اللي بغات تجي ما تعطلش عليه ولا تكومونديه اللي بغات. الليفغيزون كاينه في كازا. كاين هاد البيستاش هذا زوين بزاف، هذا كيجي مع دي شوميز في النوار ولا شي حاجه ولا بودي اللي بغيتو. لي طاي اللي فيه من 36 حتى 42، ودائما لاطاي كيجي طاي اوت وتشوف صادي الجين وكيتيرا والتحت كيجي سليم. الثمن ديالو حتى هو 50 درهم. كاين هاد الباج هذا ستيل بوي فريند، فيه 38 وفيه 40 وفيه 36، يعني هاد اللون هذا كاكي باج. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد البلو كاسي حتى هو الفصال ديالو بوي فريند، كيجي لارج من هنايا وتحت كيجي شويه مجموع، كيجي طاي اوت في اللبسه. الثمن ديالو 50 درهم، فيه 36 38 40. وهذا كتقدروا تلبسوه مع هادي، ها هو يعني الجاكيطه لا فيست 50 درهم والسوار 50 درهم، اللبسه ب 100 درهم. ما غتلقاو حتى شي بلاصه الا عندي انا ومحظوظ. كاين هذا كيبان الصفن ديال لافي، يعني كيبانو فيه لي طاش، حتى هو ستريتش كيبان كيجي بحال الجينز في لاطاي ديالو. لي طاي اللي فيه من 36 حتى 42 كيجي سليم. الثمن ديالو دائما 50 درهم، كميه محدوده. كاين هاد لاكولور هادي في البونطالون اللي وريتكم، البلو مارين ملاطاش بالبلو غوا، تلبسو معاه شي حاجه في هاد البلو غوا ولا هاد لاكولور غتجي لبسه زوينه بزاف، حيت خاصها شي حاجه من الفوق. لي طاي اللي فيه من 38 حتى 44،
والثمن ديالو غير 50 درهم. وعنده السلسله هنا في الجنب كيجي طيور، وعنده دو بوش اللور، والثوب ديالو سخون ديال البرد ماشي. كاين هذا عنده السلسله القدام تا هو ستريتش، تا هو كيجي طيور سليم من التحت. لي طاي اللي فيه من 38 حتى 42، ودائما الثمن 50 درهم. البنات اللي عجبهم هاد السلعه خصهم يجيو ليها دغيا، ما يتعطلوش عليها لان ما عنديش فيها كميات كبيره. كاين هاد لاكولور هادي الوليدات كلهم كيحمقوا، حتى هو كيتيري. بزاف ديال الناس اللي كانوا كيسولوا على السوال صراحه تجينا جبتو ليهم. هذا فيه من 38 حتى 42 والثمن غير 50 درهم. عندي هاد المارون هذا فونسي، لي طاي اللي فيه 36 38 40. تا هو كيجي طاي اوت وكيجي سليم من التحت، الثوب ديالو ستريتش، الثمن ديالو 50 درهم. عندي هذا بلون كاسي فيه ليطاج، هذا فيه 36 38 40. الثمن ديالو 100 درهم. الثوب ديالو دائما هو ستريتش وقطن، صراحه تجينا البنات. كاين هذا تا هو كيجي طي اوت، صافي فيه خطيره ولا كولور اللي فيها هي تقدروا تلبسوه مع هذا اللون اني مع هاد لاكولور. والاحسن هذا ولا هذا هما اللي غيجيو مزيانين. لي طاي اللي فيه 38 40 42 والثمن ديال هادو بجوجهم 100 درهم. الاولين 50 درهم وهادو 100 درهم. كاين هاد لافيست هادي الثوب ديالها كيجي زوين، كتجي مع لي بونطون طاي اوت، فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، دو بوش قدام، وعندها البلاصه كتعقد من هنا باش كتجي قصيوه. اللي بغى يلبسها ستيل شوميز كيسدها، اللي بغى يلبسها فيست كيخليها محلوله. الثمن ديالها 100 درهم وفيها كميه محدوده. كاينه هادي بالكمام طوال تحتها البنات كتجي لارج بزاف، الثوب ديالها خيط، كتجي زوينه في اللبسه ما فيهاش بوليستر. الثمن ديالها 100 درهم. القياسه اللي كاينه كتلبس 38 40، يعني اللي عجباتها تسكرينيها وتصيفطها ليا باش نخبيها ليها، ولا تجي على قبل اللي بغات انت ديرها حتى اللي كاين. كاين هاد لا شوميز نوار موسلين كمام طوال، دائما لتحت كاين دوبلو، ها هو يعني ما كتبينش على دوبلو ديالها. الطاي ديالها 46 48، الطاي ديالها كبيره، ديرو حتى اللي كاينه اللي مكتبه لها غتجي ليها. مرحبا بكم. المحل دائما كاين باب مراكش مدينه قديمه السمار، اي واحد غتسولو على امينه غادي يوريكم المحل. كاين هاد القمجات خطايرين بزاف، كاين البنات اللي غيلبسوهم كسيوات، وكاين البنات اللي غيلبسوهم دي او افيك دي بونطالون. البنات اللي كيديروا الفولا غيلبسوهم مع السراول، والبنات اللي باقيين ضعيفات وصغيرات غيلبسوهم دي روب كورت. الثمن ديالها 100 درهم. لي طاي اللي فيهم ميديوم لارج يعني 38 40، وما عنديش فيهم بزاف، هادو بياسه بياسه. هاد لاكولور فيها 3 بياسات، مي الاخرى وحده. كاينه هادي هاد لاكولور هادي تجي زوينه بزاف، حتى هي 100 درهم، كتجي لارج من التحت، ولا مارك ديالها ما نعاودش لكم، ها هي اللي دوزت لكم في السوال. هادو 100 درهم البنات اللي باغيين نقول طوال وعراض من هنا، بالاخص البنات اللي عندهم لي هونش يعني غيلقاو فين يعزلوا. ولا طاي اللي فيها هادي حتى هي 38 40. كاينه هادي ها هي، هادي بياسه اللي كاينه
حتى هي الثمن ديالها 100 درهم، ولا طاي اللي فيها 40. هذا هو في ملون ديال السروال اللي دوزت قبيله، يعني اللي دايره الفولات تقدر تلبسها هي والسروال ديالها غتجي اونصومبل، واللي بغات القمجه بوحدها تاخذها، واللي بغات السروال بوحدها تاخذها. السروال 50 درهم والقمجه 100 درهم. كاينه هادي، هاد لاكولا زوينه بزاف، انا عجبتني في السروال وعجبتني حتى في لاشوميز. الطاي ديالها 40 42، يعني مولا 40 غتلبسها مخيره. الثمن دائما 100 درهم. وهذه حتى هي غير بياسه وحده اللي كاينه. واخر حاجه غادي نوريكم هو هاد الديباردور هذا ديال الموسلين، لا مارك ديالتو ها هي. هذا لاطاي ديالتو 46 48، الثمن ديالو 50 درهم. وهكا غنكونوا جينا على ختام الحلقه، مره اخرى ان شاء الله، وبصحه وراحه. اللي عجبتها شي حاجه مرحبا بها. باي باي.